دابا انا غادا. انا راني غادية كنت غادا المختبر، غادا لل clinique على حساب الاشعه. ال laboratoire. قلت لكم laboratoire، غادي لل clinique باش ندير على الغدة التلفازه. مراكش زوينة في واحد الله. عرفتوا راه الصباح. شنو هذا؟ زنقه الامام مالك. زنقه الامام مالك رضي الله عنه. مراكش زوينه، كاين بلايص بزاف مراكش تنكتشف. عرفتوا انا شحال وانا نقلب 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 عاد باش غادا نوصل. تنعرف شنو في مراكش. جيت لل clinique على حساب باش ندير الاشعه. انا في ال clinique. اهلا وسهلا خاصة بالمرضى. الحمد لله، شكرا لله. عندهم عامر عامر بزاف. محتاجين تشوف فيه. ها والله نجي باش ندير هذاك التشخيص الإشعاعي كبير، عامر بزاف، عامر عامر بالناس. دابا انا هابطة لتحت نشوف. نزلت الضوء مازال عييت تتسنى هنايا. رشة الحلق، الغدة الدرقية، رشة الغدة. تعطلو بزاف، عييت في 2 12 من الصباح. انا نجي من laboratoire، ما بغيتش نمشي، يكون اصلا ما بقى لي والو، بقى لي غير غدا. غير غدا عييت لسه هنايا، والله ما عييت. عاد ندوز للطبيبة، عاد نشوف، عاد هذيك هي الفراشة ديال الحلق الدرقية. انا راه كنت نتسنى الطبيبة، كنت نتسناها. الانتظار صعيب الصراحة الله، والله الا الانتظار صعيب، عييت والله العظيم، الانتظار صعب بزاف. واش ندير دابا؟ راه عرفتي شحال دابا؟ راه علين 3، علين 3 خصني نمشي laboratoire. اميره مسكينه عم الله فين تبقى. هنا فين غادي ندير دابا التلفازه؟ هنايا غندير التلفازه. ما محتاج حيدوا ليا الطبيبة، حيدات لي الدار، ما نقدرش ندير. هنا فين غادي ندير دابا التلفازه؟ هنايا غندير التلفازه. ما محتاج حيدوا ليا الطبيبة، حيدات لي الدار، ما نقدرش ندير. نزلت الضوء مازال عييت تتسنى هنايا. واخيرا خرجت. سخفوني. عرفتي دابا 2 ملي خرجت الصباح من 8 الا خرجت هما تيقتلوني، عييت. اييه clinique نرجس هذا معروف، هو فين كانت مسكينه، كانت تمتح بيوتيوب، هذا عندها قناة نسيت سميتها والله ما عقلت، خلات مسكينه وليداتها 4 ولا ما عرفت 3، والله ما عقلتش يصعب جيبها شي حد. يا ربي السلام، والله الا عييت حق الله العظيم. تتخرج تمشي من بلاصة وتجي لبلاصه، ما كاين غير هاد الاوراق خرجوا عييت. كل واحد كيف يكتب التقرير. هادي ما طولتش، ونمشيو نتمنى يكون خير. صح، لا اله الا الله. صح، هادي ما دارتليش تصاور بزاف، هادي غير وحده خرجت، وحده ولا جوج والله ما عرفت، خرجت غير وحده. مزروبين في صلاح الله. كتجربة بهادو اللي درت كاع عندهم هادشي ديال الغدة. احسن وحده تتقلب هي ديال والله الا ما قدرت جاني النعاس، هي ديال المحاميد، هذاك مستشفى القرب، هذوك هما احسن وحده الصراحة. الله دابا ولي ديال فاس، نسيت ولي فاس حتى داك مزيان. دابا حاليا غنمشي ندير التحاليل، نمشي ندير التحاليل، غنمشي نجيب التحاليل، ياكم نجيب التحاليل يحل الله. زوينة، عرفتي هاد ال clinique كبير، تدخل من بلاصة وتخرج من بلاصة، عرفتي شحال د المراحل دزت منها، راه غير انت بلاصة الأشعة راه ممنوع فيها التليفون، ولكن كلشي مخدم التليفون، كلشي مخدم تليفوناتو، واخا ممنوع. هي صراحة لا راه داكشي ديال انا داكشي راه خايب الأشعة، ولكن هما الناس كلها خدمت التليفونات، والله الا كلهم خدمينهم. اي والله يصوبوا صافي، لا داكشي تا ولد الخير. شوف وحدة جات زعزعتني. دابا حاليا غنمشي، عرفتي بلاصة بعيدة. دابا انا دابا داك قال سميت هاد البلاصة بين القشالي ولا ما عرفت هاد ال clinique تاعي، الله يعني كنضرب شي حاجة تما بزاف فيا ديك الخلعة ديال سوريا. جالسة وتفوه، عرفتي الجوع ما واكله ما والو، غنسخف نصوب الله. وتطيح الشتا، شوفوا الشتا كي دايرة، ساكن الناس بزاف، عرفتي تبارك الله على clinique ما شاء الله شحال عامر وشحال كبير، تبارك الله تبارك الله، والله الا عامر بزاف. مساكن الناس جايين عند حبابهم مران. اي والله يصوب صافي الله، الله يدير شي تا ولد الخير، الله يشافي كل مريض يا ربي، لا ضر شي واحد. دابا حاليا غندير انطلاقة وغادي نمشي. بارطاجيو لي القناة يعطيكم السر وتعاونوا معايا في والله الا كنت العين قديمة، تعاونوا معايا غير في اللايكات والمشاهدة وال partage. كنت انا دخلت بقناتي بقى نعالج راسي، شريت انا الدواء، حتى انا نشري ادويتي الله يسهل عليكم ونشري هذا. السنين ديالي الله يسهل عليكم، الله يحن عليكم، الله يوفقها معكم، الله يفرج عليكم يا ربي دنيا واخره، الله يفتحها عليكم. وقف معايا الله يسهل. حاليا خرجت من ال clinique، ما عرفتش فين نمشي، باقي عنده خرجنا من باب اخرى، دابا ما عرفتش منين نمشي له، دابا خصني نشوف باش نمشي نسول الناس. انا مازال باب ال clinique نسول بحال باب اخرى، ما كتبوش لي قال لك اللي عنده فمو ما يتلفش، راه خرجنا من باب اخرى. تبارك الله ال clinique ما شاء الله شحال كبير. دابا خصني نمشي للباب، دابا انا غادا غنخرج الباب اللي جيت منها، حيت شنو كنت على ما عقلت هذيك فيها المستعجلات، وهذيك جاتني باب اخرى. ها هي الباب اللي جيت، ها هي من هاد القنت. ها دابا صافي انا غنمشي، دابا خصني الطاكسي، دابا خصني الطاكسي نمشي للبلاصه فين كاينين التحاليل. هاي عندي عقوبه صوب الله، واش ندير؟ برك راه تلفت انايا ما عقلتش، لكن الماكلة ما جيت انا ديك البلاصة، ما عرفت جيت من هنا، ما غير واحد المرة وصلتني ما عقلتش والله ما عرفت هاد البلاصة ما نسيت كاع منها، عرفتي خصني نسول. اي والله يصوب، انا نسول وغادي نمشيو. صافي بارطاجيو لي القناة يعطيكم الستر، وشوفوا لي شاهدوا لي فيديو، الله يسهل عليكم ويكون معاكم حتى نكمل لكم. بعدا كنسول هنا ونصور فيديوهات. هاد البلاصة ما جيت كاع انا منها، راه ما عقلتش، لا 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 ماشي من هنا، كيف خصني نسول.